عيني السلام عليكم. اكو تطبيق هسه اكتب لكم عليه، هذا انا حملته قبل شوية، اسمه زين. تكتب على المتجر وتثبته بجهازك، ينطيك نت بلاش. تنطي تخطي، تسجيل من هنا، تسجل بيه، تكتب الرقم، هذا الرقم، بعدين الاسم، كلمة السر، تأكد كلمة السر مرتين، تنطي استمرارية، راح يجي كود، تنطي سماح، اشتغل خلاص. تخطي، بعدين سماح، خلاص. هسه راح افعل البيانات، راح بيانات الجهاز، اختار شريحة زين. أنا هذا خطي منتهي الصلاحية، فأي خط ما منتهي الصلاحية رأسا يقولوا له تم يقول لك عبي رصيدك، غير صالح. فأنتوا أي واحد خطه مو منتهي الصلاحية يقدر يفعل النت مجاني مدى الحياة، تمام؟